كشف الجهاز الإداري للزمالك عن غياب المدافع محمود علاء عن الفريق في مباراة الأهلي المقرر لها يوم 19 يونيو المقبل في الدوري بسبب تراكم الإنذارات. وأكد الجهاز الإداري أن إنذارات الدوري منفصلة عن بطولة الكأس، مما يعني أن محمود علاء سيكون جاهز للمشاركة بلقاء الداخلية في دور ال 32 لبطولة كأس مصر مقرر ليها يوم 13 يونيو المقبل، ولكنه سيغيب عن القمة، وده بعد ما حصل محمود علاء على البطاقة الصفراء الثالثة في مباراة الإسماعيلي اللي أقيمت امبارح في استاد القاهرة. أكد أمير مرتضى منصور المشرف العام على الكرة بنادي الزمالك أن الفريق طبعا عمل لقاء جيد أمام منافس محترم وقوي نادي الإسماعيلي، وقال كنا نستحق الفوز في المباراة والحصول على ال3 نقاط. وقال كمان أن كل اللي كان مهم الفترة اللي فاتت، الأحاديث اللي كانت مهمة الفترة اللي فاتت مع اللعيبة بشكل مستمر علشان يعدي الفترة دي، وإزاي يحفز اللعيبة ويرفع حالتهم المعنوية علشان يكونوا أقوى في كل اللقاءات والعودة كمان للانتصارات. وشدد على أن الجهاز الفني وكل اللي موجودين كان عندهم مسؤوليه كبيره جدا ان هم يرفعوا الضغط على اللاعبين، وده اللي احنا اتكلمنا فيه مع حضراتكم. فكره ان اللعيب ما يفضلش مضغوط، وكل ما انت مضغوط هتلعب بسربعه وقله تركيز. رفعوا الضغوط من اللاعبين علشان نواصل الانتصارات، وهو ده اللي حصل بالفعل. كمان تمسك مجلس اداره نادي الزمالك برئاسه المستشار مرتضى منصور بالحصول على قيمه الغرامه الخاصه بقضيه محمود كهربا لاعب الفريق السابق بعد حصول النادي على حكم نهائي بتغريم اللاعب. ورفض النادي تماما اي وساطه نهائيه، متمسكا بضروره الحصول على قيمه الغرامه وفقا للحكم الصادر. ده حق النادي، واكيد النادي مش هيفرط في حقه.